Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Ce cours d'aujourd'hui est consacré aux élèves du deuxième année collégiale parcours international. Nous allons aborder un autre cours de physique, cette fois par les lois de la réaction chimique. شنو هي les lois de la réaction chimique؟ يعني قوانين تفاعل كيميائي. On commence notre leçon par conservation de la masse dans une réaction chimique. يعني انحفاظ الكتلة خلال تفاعل كيميائي. شنو هي انحفاظ الكتلة؟ انحفاظ الكتلة هي تفاعل كيميائي، كنت في تفاعل كيميائي وكانوا عندي المتفاعلات وتبدلوا المتفاعلات واختفوا وتكونوا أجسام جديدة اللي هي النواتج. السؤال اللي كيتطرح هي واش الكتلة ديال المتفاعلات نفسها هي الكتلة ديال النواتج. باش غنجاوبوا على هذا السؤال نشوفوا l'expérience. Alors, شنو غنديروا في هاد l'expérience؟ On mélange 4 grammes de soufre et 7 grammes de fer en poudre, puis on prend le mélange à l'incandescence. يعني غادي نخلطوا 4 غرام من مسحوق الكبريت مع 7 غرام من مسحوق الحديد وغادي نخلطوهم وغادي نديوهم نسخنوهم. شنو غادي نلاحظوا؟ الوغ فاش غنوزنوا الكتله ديال الكبريت لقيناها 4 غرام في الميزان، عاود زدنا عليها الكتله ديال الحديد اللي هي 7 غرام. شنو عطاني من بعد التفاعل؟ تكون عندي واحد الجسم جديد. هذاك الجسم الجديد شنو سميتو؟ لو سولفور دو فير، كبريت الحديد. هذاك الكبريت الحديد اللي تكون عندي الوزن ديالو 11 غرام. الوغ اوبسيرفاسيون. قلنا شنو هما لي رياكتيف؟ هو لو سوفر هو الكبريت معاش تفاعل مع الحديد وشنو عطاني لو سولفور دو فير. الا جمعت الكتله ديال المتفاعلات شحال هي؟ 4 غرام زائد 7 اللي هي 11. المتفاعلات عندي 11 غرام وشحال عندي ديال النواتج عندي 11 غرام. qu'est-ce qu'on observe? On observe que la masse des produits est égale à la somme des masses des réactifs. يعني الكتله ديال النواتج كتساوي الكتلة ديال المتفاعلات. on dit que la masse a été conservée، يعني كنقولوا ان الكتلة انحفظت، يعني انحفاظ الكتلة يعني الكتلة ما كتغيرش خلال تفاعل كيميائي، الكتلة ما كتغيرش. دابا غادي نشوفوا conservation des atomes au cours d'une réaction chimique. غنشوفوا انحفاظ ديال الذرات. في الاول شفنا انحفاظ الكتله، دابا غنشوفوا انحفاظ ديال الذرات. ناخذ على سبيل المثال لا كومبوستيون دو كربون دون لو ديوكسيجين، يعني احتراق الكربون في ثنائي الاكسجين. lors de la combustion du carbone dans le dioxygène il se forme le dioxyde de carbone. يعني غير عند احتراق الكربون في ثنائي الاكسجين شنو كيتكون ليا ثنائي اكسيد الكربون. شنو هما لي رياكتيف هنايا؟ عندي الكربون معاش تفاعل مع ثنائي الاكسجين. اشنو عطاني في لي برودوي؟ ثنائي اكسيد الكربون. غنمثلوهم بلو موديل. شنو كنمثلو لو كربون كيعطيو اللون الاسود ولو ديوكسيجين كرتي باللون الاحمر والبرودوي لو ديوكسيد دو كربون. مناش مكون داك لو ديوكسيد دو كربون؟ ذره ديال الكربون وجوج ذرات ديال الاكسجين. دابا غنشوفوا لو نومبر d'atomes de chaque type. Le nombre d'atomes في les réactifs. الكربون شحال عندي ديال الكربون؟ ان اتوم دو كربون. وشحال عندي ديال الديوكسيجين؟ 2 اتوم دوكسيجين. في لي برودوي شحال عندي من اتوم دو كربون؟ عندي ان سول اتوم دو كربون. وشحال عندي ديال لي اتوم دوكسيجين؟ عندي 2 اتوم دوكسيجين. هنايا الكتله هنا شنو كنلاحظوا؟ ان عدد ديال الذرات متساوي، نفس العدد الذرات ديال المتفاعلات هو اللي عندي. observation au cours de cette réaction chimique le genre des atomes ne change pas, le nombre des atomes de chaque genre ne change pas. يعني النوع ديال الذرات ما كيتغيرش والعدد ديال الذرات حتى هو ما تغيرش. conclusion, synthèse, au cours d'une réaction chimique, les atomes présents dans les réactifs sont identiques en genre et en nombre aux atomes présents dans les produits. Il y a conservation d'atomes. يعني خلال تفاعل كيميائي الذرات اللي كاينين في المتفاعلات بنفس العدد وبنفس النوع هما اللي كنلقاوهم في النواتج. يعني il y a conservation d'atomes، يعني يوجد انحفاظ الذرات.
Alors on passe maintenant aux équations de la réaction chimique. ندوزو دابا المعادلات كيميائية. Alors شفنا في الدرس السابق كيفاش كنديرو نكتبو المعادلات. كيفاش كنديرو نكتبو المعادلات على اليسار ديالي شنو كنكتب المتفاعلات، على اليمين كنكتب النواتج وكنصل بيناتهم بواحد السهم كيمشي من المتفاعلات للنواتج. نفس الشيء هنايا غادي ندير. الا خدينا مثال ديال احتراق الكربون. احتراق الكربون شكون هما المتفاعلات؟ عندي الكربون بلس لو ديوكسيجين. شنو عطاني؟ لو ديوكسيد دو كربون. الوغ دابا غادي نبدل هاد السميات بلوغ فورمول. بلوغ فورمول شنو هي لا فورمول ديال الكربون؟ هي السي والسامبول ديالو هو السي. وشنو هو السامبول ديال لو ديوكسيجين؟ هو O2. علاش؟ حيت دي O2. شنو غادي يعطيني؟ لو ديوكسيد دو كربون غيعطيني CO2. alors voici la réaction C plus O2 nous donne CO2. واش هاد l'équation est équilibrée؟ oui. شحال عندي من اتوم دو كربون؟ عندي ان سول اتوم دو كربون. وفي لي برودوي عندي ان سول اتوم دو كربون. في لي رياكتيف شحال عندي من اتوم دوكسيجين؟ عندي 2 اتوم دوكسيجين. وفي لي برودوي عندي 2 اتوم دوكسيجين. دونك l'équation est équilibrée. Alors on observe qu'il y a une conservation du nombre chaque type d'atome. On dit que l'équation est équilibrée. راه شفناها سابقا. شحال عندي من عدد ذرات في لي رياكتيف؟ شحال عدد ذرات الكربون؟ ذره واحده الكربون. وفي النواتج ذره واحده الكربون. شحال عدد ذرات ديال ثنائي الاكسجين؟ 2 اتوم دوكسيجين في لي رياكتيف. وشحال ديال عدد ذرات في النواتج؟ 2 اتوم دوكسيجين. دونك l'équation est équilibrée. Alors on prend le deuxième exemple, l'exemple de la combustion d'hydrogène dans le dioxygène. احتراق ثنائي الهيدروجين في ثنائي الأكسجين. Alors la combustion d'hydrogène dans le dioxygène produit de l'eau. Alors احتراق الهيدروجين في ثنائي أكسجين شنو كيعطيني؟ كيعطيني الجزيئات الماء. Alors l'hydrogène plus le dioxygène nous donne l'eau. غنكتبو دابا ليكواسيون ديال هاد لا رياكسيون. كل فورمول غنعوضها بلو سامبول ديالها. l'hydrogène شنو هو لو سامبول ديالو؟ H2. l'oxygène plus O2 qu'est-ce qu'il nous donne؟ l'eau. وشنو هو لو سامبول ديال l'eau؟ وهو H2O. alors on écrit H2 plus O2 nous donne H2O. l'équation واش il est équilibré. أول حاجة غادي on compte le nombre d'atomes de chaque type dans les réactifs et les produits. غادي نحسبوا شحال العدد ديال الذرات في كل نوع من المتفاعلات وفي كل نوع من النواتج. شحال عندي من عدد الذرات في لي رياكتيف ديال الهيدروجين؟ عندي 2. وفي الأكسجين عندي 2. شحال عندي من عدد الذرات في النواتج؟ عندي 2 ديال الهيدروجين. وشحال من ذرة ديال الأكسجين؟ عندي ذرة واحدة ديال الأكسجين. دونك n'est pas équilibré. دونك يعني كاينه واحد لا كونسيرفاسيون ديال لاتوم اون جونغ، يعني نفس الهيدروجين اللي كاين في النواتج نفس الهيدروجين اللي كاين في المتفاعلات، ولكن عندي اختلاف في العدد، عندي اختلاف في العدد ديال الذرات. alors l'équation n'est pas équilibrée. on équilibre l'équation. كيفاش كنديروا نوازنوا المعادله؟ كنكتب المعادله ديالي وكنزيد لهم معاملات ستوكيومتريه، دونك لي كويفيسيون ستوكيومتريك. الوغ l'hydrogène فاش ضربتها في 2، والاكسجين كذلك ضربتها في 2. الوغ دابا غنشوفوا شحال نومبر داتوم دون لو برودوي. شحال عندي ديال l'hydrogène 2، وشحال عندي ديال l'oxygène 2. alors l'équation donc 2H2 plus O2 nous donne 2H2O. Alors pour équilibrer l'équation de réaction, on place devant les symboles et les formules chimiques des réactifs et des produits des nombres entiers. Ces nombres appelés coefficients stoichiométriques. Lorsque le coefficient est le chiffre 1, il n'est pas écrit. يعني باش نوازنوا معادلة كيميائية كنكتب امام داك الرموز ولي فورمول شيميك ديال المتفاعلات والنواتج اعداد. هذوك الاعداد شنو كيتسموا معاملات ستوكيومتريه، شفناهم في الدرس السابق. remarque lorsque le coefficient est le chiffre 1 il n'est pas écrit، يعني ملي كيكون المعامل هو واحد ما كنكتبوش.
Alors, on passe maintenant à la partie des exercices. Exercice 1. Relié par flèche. أربط بسهم. Alors, dans la colonne A, on a les réactifs, les produits, le combustible. Et dans la colonne B, il subit la combustion, ils disparaissent pendant la réaction, ils apparaissent pendant la réaction. Alors, les réactifs, pendant la réaction, ils disparaissent pendant la réaction. Les produits, ils apparaissent pendant la réaction. يعني les produits النواتج كيبانوا في التفاعل الكيميائي. Ou le combustible, il subit la combustion. يعني كيعاون في الاحتراق. Le combustible كيعاون في الاحتراق. La correction de cet exercice. On passe maintenant à l'exercice. Calculer la masse de dioxygène qui va réagir. غنحسبوا الكتله ديال ثنائي الاكسجين اللي تفاعلت مع الحديد. الوغ شنو شفت في الدرس انه نفس الكتله اللي عندي في المتفاعلات خاصها تكون عندي في النواتج. اذا هنا علاقه بسيطه. شحال عندي في النواتج الكتله ديال الاكسيد الحديد؟ عندي 10 غرام. وشحال عندي في المتفاعلات؟ عندي 7 غرام ديال الحديد زائد مسحوق زائد ثنائي الاكسجين اللي ما عارفينش الكتله ديالو. دونك هنا سهله، عمليه سهله. لا ماس ديال لو ديوكسيجين ايغال à la masse du produit اللي هو la masse d'oxyde de fer moins la masse de fer. alors 10 غرام moins 7 غرام égale à 3 غرام. la masse ديال le dioxygène هي 3 grammes. Alors, question 5. Calculer le volume du dioxygène réagi sachant que la masse de 1 litre de dioxygène est 1,42. Alors, قالوا لي نحسب الحجم ديال ثنائي الأكسجين اللي تستهلك، يعني اللي تفاعل، علما أن يترو ديال الأكسجين شحال كيعطي الكتلة 1.42. حنا حسبنا السابقة شحال عطاتنا في الكتلة السابقة في السؤال 4. شحال عطاتنا 3 غرام، يعني 1 لتر كيعطي 1.42 غرام. حنا شحال عندنا من غرام؟ عندنا 3 غرام الكتلة ديال ثنائي الأكسجين. شحال غتعطينا من لتر؟ إذا هنايا بسيطة علاقة ثلاثية، وبالتالي غادي يصبح غنديرو 3 في 1 مقسوم على 1.42 غتجيني 2.11 لتر. J'espère, mes chers élèves, que vous avez compris cette leçon. Merci pour votre attention et à la prochaine dans une autre vidéo.